السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ نتمنى تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في الفيديو تاع اليوم. ارحب فيكم في وصفه جديده وفيديو جديد. اذا كنتوا اول مره تشوفوا القناه ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس حتى يوصلكم كل ما هو جديد ان شاء الله. وصفه اليوم كما راكم تشوفوا تشيز كيك بطعم الشوكولاته. هنايا نورمالمون ندير اوريو. انا ما لقيتش الاوريو، استعملت النسخه الشبيهه تاعه اللي هي ماكسوم متواجده عندنا في الجزائر. اذا عندكم نتوما اوريو تنجموا تستعملوا اوريو. بلا ما نطول عليكم ندخل في المقادير وطريقه التحضير. كما راكم تشوفوا هنايا عندي 3 علب تاع ماكسون مع 6 ملاعق كبار تاع زبده. هنا الزبده ما غاديش نستعملها كامله، غادي نستعمل نصف الكميه فقط. وهنايا فصلت الكريمه تاع البسكوي كما راكم تشوفوا على البسكوي بروحه. هذه الكريمه غادي نستعملها من بعد نزيدها مع الماسكاربون تعطينا ذوق ولون شباب. هنايا في خلاط نديرو البسكوي نخلطو معاه الزبده حتى تولي هنا البسكوي نطحنو حتى يولي مرمل كما راكم تشوفوا كيما الرمله. نزيدو معاه الزبده ونخلطوهم مليح كامل مع بعض. اذا ما كانش عندكم روبو باش تطحنوا ديروا غير ساشي تاع كونجيلاسيون هذيك اللي يتبلعوا وفوتوا عليهم بالفراغه وتحصلوا على البسكوي تاعكم يكون مطحون. هنايا خلطنا كامل البسكوي مع الزبده كما راكم تشوفوا قد ما تكون شويه القوام تاعهم شويه متماسك. هنايا عندي سيرسو، هذا السيرسو عملي بالبزاف عجبني. نخدم به بزاف. هنايا القدره تاعه درت واحد 22 سنتيم. هذا تكبروه وتصغروه كيما تبغوا. على هذيك قلت لكم عملي، ماذا بكم اذا عندكم تخدموا به، ما كاش عندكم تخدموا باي مول كان عندكم عادي. هنايا دهنت كامل الجوانب بالزبده وقصيت ورق الزبده هنايا على حساب السيرسو. كان عندي طول تاع 68 سنتيم على 6 على 8 سنتيم، ولصقتهم كامل في الجوانب باش كي نجي من بعد نقلع التشيز كيك تاعي ما نتلقاش صعوبه. هنايا فرغت البسكويت تاعي بعد ما كنت طحنته وزدت معاه الزبده، فرغاه كامل في القاع. القاعده لازم تكون ملساء ونخدموها مليح، لازم يكونوا كاع الاطراف متساويه. البسكوي الطبقه الاولى تاعه نخلوها واحد نص ساعه ولا اكثر قد ما تكذب روحها في الثلاجه بلا ما نخدموا الطبقه الاولى تاع الكريمه. هنا استعملت كريمه طازجه تاع هوبلا. هنايا ما لقيتش تاع الحلويات، ماذا بكم نتوما لا لقيتو تاع الحلويات تخدموا بها احسن. انا استعملت تاع الطبخ ما كانش عندي تاع الحلويات تجي فيها طعم شويه تاع سكر، هذه مضطرين انكم تزيدوا لها السكر. بالنسبه للكريمه الطازجه لازم تكون درجه حراره الثلاجه لازم تكون بارده قبل ما تخدموا بها سينو ما تطلع لكمش. نخلطوها مليح نضربوها بالباتر حتى نشوفوا هذاك التدرج بدا يبانو باش نحبسو. هنا عندي جبنه ماسكاربون بدرجه حراره الغرفه، ضروري جدا يكون درجه حراره الغرفه. ناكد لكم على هذه النقطه. اذا ما كانش عندكم جبنه ماسكاربون تقدروا تستعملوا اي جبنه كانت عندكم متوفره، المهم تكون نوعيه مليحه. هنايا عندي كاس قل 4 تاع سكر ناعم غادي نغربلهم ونزيدهم مع جبنه الماسكاربون. هنايا نضربو مليح عفوا نخلطو بالسباتول باش مين نجو نضربو بالباتر السكر الناعم تاعنا ما يطلعناش ويتناثر كامل في طاولة العمل تاعنا. نخلطو كيما هكا من بعد نضربوه بالباتر، نضربوه مليح قد ما هذاك السكر كامل يدخل لنا في الجبنه تاعنا. من بعد غادي نزيدو لهم هذيك الكريمه اللي قلت لكم عليها من الاول. كيما كتشوفوا هاد لاكولور اللي شفتوها دروك هنا مقطع من التصوير راح لي على هذيك. راني نقول لكم الكريمه اللي تكون في البسكوي اللي قلعناها كاع من الاول زدتها مع الماسكاربون عطاتني ذوق ولا اروع. وزدت لها هذاك اللي شفتوه طعم تاع الشوكولا، الاروم تاع الشوكولا اللي كان عندكم زيدوه، لما كانش عندكم يعني يكون اختياري. هنايا بعد ما الخليط تاعنا كان وجد زدت له كريمه طازجه بعد ما كنت خلطتها ودخلتها الثلاجه. دخلوها الثلاجه باش تحكم شويه روحها باش عاد تخلطوها مع الماسكاربون تاعنا. نبداو نخلطو غير بشويه من الفوق حتى لتحت. هنايا بعد ما الطبقه الاولى تاع البسكوي كانت كذبت روحها مليح في الثلاجه زدنا هنا الطبقه الثانيه اللي خدمناها دروك تاع الكريمه.
نخدموها مليح ونسقمو كامل الاطراف باش يكونوا كامل الاطراف متساويه عنا. نخدموها بسباتول باش تعاوننا شويه. نعاودو تاني ندخلوها الثلاجه واحد نص ساعه ولا اكثر ولا 45 دقيقه. قد ما بردت قد ما قدبت روحها مليح تجيكم الطبقه تاعكم شابه. كنت ذوبت كما شفتوا 100 غرام تاع الشيكولا، نخلوها من بعد غادي نستعملوها في الطبقه الاخيره. هنايا استعملت كريم شونتي كاس وكاس قل ربع تاع ما بارد. ما بارد يكون فري كلاصي. الا ما كانش عندكم ما بارد تستعملوا الحليب في بلاصتو. هنا نطلعوا مليح لا كريم شونتي. هذه كريم شونتي غادي نشوفوها من بعد في التزيين نزوقوا بها. هنايا 100 غرام تاع الشيكولا اللي كنت ذوبتها زدت معاهم علبه تاع ياورت تاع دانيت شوكولا. نخلطهم مليح بالباتر في رحبه باش نديروا الطبقه الاخيره تاعنا. نخلطوا مليح المكونات من بعد نضربوهم بالباتر. غادي تشوفوا هنايا الكريمه تاعكم غادي تكون شويه ثقيله. انا من بعد زدت لها كريمه طازجه حوالي ربع كوب هكا تاع 250 هذاك مليلتر. قد ما لا كريم تاعنا ولاتنا شويه خفيفه. هنايا كنت زدت لها كيما قلت لكم ربع كوب تقريبا. نخلطهم مليح في رحبه نضربهم بالباتر. من بعد نزيدوهم كما قلت لكم هذه الطبقه الاخيره فوق الطبقه الثانيه. هنايا درت لهم عطره تاع الشوكولا تاني، هذه خطوه اختياريه. انا فقط غادي تزيدنا شويه الطعم تاع الشوكولا تجي تبنهنا اكثر وتزيدنا في لاكولير تولينا لاكولير شويه شابه. هنا كما راكم تشوفوا بعد ما كانت الطبقه الثانيه كتبت روحها مليح في الثلاجه. غادي نقلع السرسو غير بالعقل ونقلع ورق الزبده بكل سهوله خاطر علاه رانا دايرين فيه الزبده. هنا منها الخدمه تاعكم تجيكم نقيه ومنها ما يغبنكمش في الخدمه ماذا بكم تستعملوا ورق الزبده. كما راكم تشوفوا قلعناه بكل سهوله. هنايا كما شفتوا زدت الطبقه الثانيه تاع الشوكولا اللي خدمتها ودخلتها تبرد. ماذا بكم دخلوها تبرد. وهنايا زدت لها لا كريم شونتيي من الفوق. هذا تزيين اختياري كل واحد كيفاش يبغي يزين. تشيز كيك كما تعرفوا عندها عده وصفات. هذه وصفه من الوصفات اللي بغيت نديرها لكم نشاركها معكم. الوصفه تشيز كيك الاصليه تكون في الفرن يخدموها بالبيض. وصفه امريكيه. كاش نهار ان شاء الله غادي نعاودها معكم نديرها. وصفه اليوم كانت سهله واي مبتدئه قادره تسيها وتنجحها ان شاء الله. انا بعد ما درت الكريم شونتي من الفوق درتها على حسب ما غادي نقطع 8 قطع والفوقه زينتهم بالبسكويت تاع الماكسون وغادي نقسمها وغادي تشوفوا النتيجه الاخيره معايا. تشيز كيك هذا فريمون النتيجه تاعه كانت رائعه. جا خفيف بزاف والمام الطبقه الثانيه اللي خدمناها جات عندها قوام كريمي رائع رائع. مام البسكوي كان الطبقه تاعه طريه ما كانتش قاصحه خاطر على زدنا زبده معاه. انا قسمت لكم منه. هذه كانت وصفه تاع نهار اليوم. ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. واذا اعجبكم الفيديو ما تنساوش تخلوا لي جيم باش تحفزوني اكثر واكثر وتخلوا لي كومونتير شباب باش يطلع لي المورال. المهم نخليكم مع هذا المنظر الجميل تاع تشيز كيك ونلقاكم في وصفة جديدة وفي فيديو جديد. تهلاو لي في رواحكم والسلام عليكم.